واش اخبارك انه من post كتنشرو في la page عندك في الفيسبوك ولا في الحساب ديال الانستغرام ممكن يتحول la commande، من خلال انه اي واحد جا commenta على داك ال post ديالك باي حاجه، سولك على le prix، غادي يجي ال prix في ال privé، غادي يقول ليه شحال. الا كنتي كديروا ال livraison غادي يقول ليه oui ولا لا. هادشي كامل ممكن من خلال ال plateforme ديال ebookart.com اللي صاوبنا فيها هادشي. دابا نجيو نديرو مثلا نسولو على الثمن ك exemple، مثلا شحال بهذا الشكل. une fois نسول بهذا الشكل غادي يترد عليا في الخاص وغادي يترد عليا في ال commentaire. هادشي في البلاصة وخدام 24 ساعة على 24 ساعه. كما كنشوفوا دابا يوصلني ال message، كما كنشوفوا ها هو قال لي اهلا بك، وكيقول لك السميه، الثمن ديال المنتج هو 199 درهم، توصيل بالمجان. قال لك خلي لي هاد les informations، وكيعطيك ال produit اللي هو هذا، وقال لك اطلب الان. une fois كتضغط على اطلب الان، نتايا كتختار، مثلا قلت لي انا ديال الواتساب، ممكن دير landing page ديالك، ممكن تصاوبها في ال plateforme، وكذلك ممكن دير انه يمشي حتى ال store اللي ممكن ديرو في ال plateforme، كما هذا ولا هذا، كما كنشوفوا. وكذلك الا جا شي واحد من les concurrents ديالك مثلا بغا يضيع لك ال post ديالك مثلا، ودار مثلا شي كلمه، مثلا نصاب ولا شي حاجه، راه une fois غادي يدير ال commentaire، غادي ت supprima ال commentaire ديالو بشكل اللي هو اوتوماتيكي، وغادي تصيفط ليه ال message في الخاص بهذا الشكل: ممكن اعرف المشكلة اللي عندك؟ ولا درنا actualiser la page، راه الا جينا لهداك ال commentaire غادي نلقاوه انه مشى، ما بقاش، لانه ت supprima. هادشي كامل ممكن ديرو من خلال ال plateforme ديال ايبوكارت اللي كتعطيك مجموعة ديال les options، وهنا كتعطيك ال rapport على داك ال post ديالك، جميع الحوايج اللي وقعوا في هذاك ال post ديالك، كما كنشوفوا les commentaires اللي ت supprima واللي رد عليهم. هادشي كامل من خلال ال plateforme اللي كتوفر لك les réponses على les commentaires بشكل اللي هو اوتوماتيكي، supprimer les commentaires اللي هما مسيئين، ترد على ال chatbot اللي كيرد على les messages في ال privé. هادشي كامل خدام 24 ساعة على 24 ساعة. باش تعرف كتر يكفي انه تزور ال plateforme ديال ebookart.com اللي هي هادي، ولا انه تواصل معنا في 06 94 44 30 12.